السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الجو كتير حلو، عم تنزل المطر. شوفوا من سنن النبي صلى الله عليه وسلم عند نزول المطر الدعاء عند نزول المطر. كان رسول الله يقول: اللهم صيبا نافعا. التعرض للمطر: يستحب للمسلم التعرض للمطر فيصيب شيئا من بدنه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما يصيبه شيئا من المطر لأنه حديث عهد بربه تعالى، يجب عند اشتداد المطر قول: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. يجب قول بعد نزول المطر: مطرنا بفضل الله ورحمته. يجب عند سماع صوت الرعد: سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. لا تنسوا تشتركوا بالقناة والسبسكرايب واللايك والشير. السلام عليكم.